Sophia, Fink, depuis tout à l'heure je t'appelle. يلا صوم الصباح هادي ما نعسيش ولا مالك. ملي دخلت للدار وانا مقاتل مع لو ديسك دور ديال دريس. Il est super sécurisé et il est pas connecté au serveur. وشنو درتي؟ مشيت sur place على رجلي. كيفاش؟ Tu es rentré par effraction dans la société واش حماقيتي؟ En brouillant leur système de sécurité infaillible. Et j'ai tout copié sur le disque dur. شنو لقيتي؟ J'ai pu geler les transferts et bloquer tous les comptes. شحال كانت لا dernière transaction؟ Sophia, ماشي في تليفون. خصني نتلاقى بك. دابا d'abord. مازال تا ما غسلتوش. J'ai verrouillé le disque dur et sécurisé. خصني نعطيه لك فيه كلشي. هادشي اللي كدير فيه راه صعيب. واش عارف راسك اش كدير؟ إلا كل واحد فينا بقى ساكت ومخلوع حتى حاجة ما غادي تبدل وغادي يبقاو دايما دايرين ما بغاو. انا خايفه عليك غير انت. مشيتي بعيد بزاف ما غاديش يدوزوا عليك هاد المره. لا صوفيا، انا اللي ما غاديش ندوز عليهم هاد المره. غادي نوري للعالم شنو هو الوجه الحقيقي ديال السي دريس. كريم عافاك فكر شويه وما تزربش. صوفيا، شفتك بحال بغيتي تخوي بيا. انا معاك ومن ديما. غير ما كنتش كنتخيلك كتوصل حتى لهاد الدرجه. فين نتلاقاو باش نعطيك لو ديسك دور؟ Dans 30 minutes dans le café habituel. Ok, excellent. À tout de suite. Ok, à tout de suite. صوفيا، غادي نتعطل عليك واحد شويه. ملي خرجت من الدار واحد الصاد ديال دريس تابعني. نتلفو نخلط عليك. لا انا اللي غادي نجي عندك. صوفيا، انا ودرتو. انا جاي عندك. Sophia! Sophia! J'ai oublié les chambres! Sophia! Sophia, ils ont pris le disque dur! Sophia! Sophia! Sophia, aide-moi, ils sont en train d'attraper mon corps! Sophia! Sophia, mais qu'est-ce que tu fais? Ah, on est là, Sophia! بنتي الله معاك ياك لاباس مالك رجعتي اش عندك صوفيا رجوع لها بنتي اجي تكلمي معايا قولي لي اش واقع بنتي الله يهديك حلي نهضر معاك حلي بنتي راه منين جيتي والتليفون كيصوني وهذا الشيء راه مهولني عليك صوفيا راه ما عندك علاش تخبي عليا انا راه امك وبحال صاحبتك واللي تقالت عليك خفافت عليا ايوا حلي بنتي الله يرضي عليك خليني عليك ماما من بعد نعاود لك. كريم يكون صوني عليك شي 20 مره. Sidris, l'une des personnalités les plus actives et dynamiques sur le plan social et associatif. Sa modestie et son dévouement pour les causes de son pays l'ont rendu très populaire. العفو هادشي اللي كنقوموا به غير واجب. المجتمع عطانا الكثير ودابا جا الوقت باش نردوا له غير شويه. غادي تسمحوا لي غادي نسحب عندي اون اورجونس. غادي نخليكم تكملوا مع مادموزيل ايمان هي عندها المام بهذا الشيء اكثر مني. Je vous souhaite bon courage. Et encore une fois, merci pour votre intérêt à notre humble personne et à notre société.
Alors فين وصلتي؟ J'ai essayé pas mal de pistes. C'est un code spécial. Très compliqué à trouver. Mais c'est un ingénieur comme toi qui l'a mis. Il est plus facile de mettre un code que de le trouver. Oui, Sidi. مازال ما دازوش الفلوس. Tout va bien, tout va bien. Qu'est-ce qui se passe? On a juste un petit problème qu'on va régler rapidement. C'est quoi ce délire? C'est le système de banque qui bug et عندنا 24 ساعة ونكونوا قادين المشكل. دريس هادشي ما فيهش اللعب 24 ساعة. Non, non, même قبل. غير بغيت ناخذ شوية ديال لا مارش. Sophia Sophia, Jaoubini Sophia Jaoubini, qu'est-ce qui se passe? Sophia, réponds-moi. شنو دابا غادي تجي ولا لا؟ كيفاش غادي نجي صوفيا؟ انا قدامك. شوف الله يخليك، داكشي اللي وقع لكريم وداكشي اللي شفت بعيني راه خايب بزاف. سي تو فو جوي راه سي با البون مومون. صوفيا عافاك تسنيني، ما تسمحيش فيا. غادي ناكد لك انني كنشوفك ولكن ما كتشوفينيش. عافاك تسنيني. صوفيا صيفط لك صورة في ميساج، شوفيها عافاك. Sophia, t'as d'abord. Sophia, tu es la seule personne avec qui je peux communiquer. Parce que tu es le dernier numéro que j'ai composé. S'il te plaît, Sophia, aide-moi. Je comprends plus rien à ce qui m'arrive. Aide-moi, s'il te plaît. ما j'arrive pas à croire à tout ça. شفتك بعيني حتمتي وداروك في الكفر. يلا كنت غادي نعيط للبوليس وانت عيطتي ليا. Sophia, عقلتي من والدي ماتوا. كنتي الوحيدة اللي بقات بجنبي. Tu as cru en moi et tu m'as aidé. S'il te plaît, Sophia, j'ai encore besoin de toi. Crois en moi et aide-moi. عافاك Sophia, تيقي بيا. Est-ce que tu as bien vérifié le nouveau système? هاد المرة نسى اللي غادي نعلق من رجلك إذا لقيت لا موindre faille في لا sécurité. راك شي بعينك السي دريس. ما كاينش اللي يقدر يوصل لك دابا. انت بوحدك اللي تقدر تحل وتسد الباب. صافي السي دريس. إلي فيكسي. صافي سير انت. أنا غادي ندخل الكود. صوفيا شفت الكود ديال الكوفر فور اللي فيه لو ديسك دور ولكن ما نقدرش نحلو. علاش؟ كنحاول نقيس لي زوبجي مي سي امبوسيبل. سي امبوسيبل دو لو ريكوبيري الوغ. ما حتى كاينه الحياه كاين الامل. حياة، je suis pas si sûre pour toi. Mais pour toi c'est encore le cas. Et c'est ce qui nous sauve, alhamdoulilah. Karim? Karim. Je pensais à une solution et j'ai trouvé. Bonjour. ياك فهم زين. Sidris, bonjour. Sophia, animatrice Hit Radio. Cédric n'a pas le temps. Sécurité. Ça va Iman. Laisse la demoiselle s'exprimer. شحال بالخطر لا صوفيا. بغيت نعرض عليك سيدريس ليميسيون ديالي يديك معانا ليميسيون دو موند اسوسياتيف كما كنعرفوا كاملين vous êtes une fierté nationale في l'engagement associatif et social. العفو. كنت صنت ليميسيون ديالك ملي كنكون في الطوموبيل. البارح هضرتوا على المبادرة ديال ديري يديك. سيتي سامبا et très intéressant comme débat. داكشي علاش بغيت نعرض عليك ليميسيون ديالي وتشرفنا في الاستوديو. Excusez-moi, c'est pas la bonne. نجي لا علاش لا. انا اللي غادي نتشرف ندوز مع une animatrice intelligente et très charmante comme vous. وفوقاش؟ غادي نشوف لاجوندا ديالي ونعيط عليك. À très bientôt alors. Très bien. Sophia, tu récupères l'oreillette qui est sur la table. Ça nous permettra de communiquer beaucoup plus facilement. C'est bon, elle est connectée. Prends ta carte de visite, pose-la sur le support en verre et insère-la dans le robot scanner.
Le robot scanner a identifié 2 empreintes digitales différentes, la tienne et celle de Driss. Sélectionne l'empreinte de Driss et envoie l'impression. Va récupérer le pouce. Et fais gaffe à ne pas laisser tes empreintes sur le pouce. Attrape-le par le support. Ça ressemble à ça, le pouce de Driss? Sophia, on n'a pas le temps de rigoler, on y va. Sophia, ردي البال، خاصهم يكونوا les empreintes كاملين. Ça marche pas. Réessaie et pose ton doigt doucement. Ok, c'est bon, ça marche. Tu dois récupérer la clé. Elle est dans le premier tiroir. Fais vite, Sophia, fais vite. Sophia, compose le code #0511. #0511. C'est bon, c'est ouvert. Vite, Sophia, prends le disque dur. Fais vite, Sophia, fais vite. Je n'y arrive pas. Il est fixé. Réessaie encore, Sophia. اش تديروا هنا؟ شنقول لك اجونو امين وانا هكا ميز غير بوحدي شي قاعد زناقي كاع درت فيهم لقيت ما ندير. قول لي كيفاش بدي؟ كسيده كانت فيها العياقه بزاف تنطير مع خوك ميكانيك عندي مع الحديد عمرني ما نويت تجي فيا ساعه الحديد غدار ما عندوش صاحب والله ما زيرتي معاه وخديتيه بالعقل تيغفلك. ماشي غير الحديد اللي غدار حتى بنادم. قول لي راك انت مع دوك المقندفين اللي جمعوك كيفاش في راسك هادشي؟ ويلا قلنا لك ما كاين ما يدار اما النهار اللي متي وانا حاضيك ولكني بان لي عندك حساب كبير مع دوك المقلضمين اللي لاحوك في الكفر. الحساب ماشي معاهم مع الباترون ديالهم اما هما غير تينفذوا الاوامر بالعقل. واش معاك جمعه نيتا فريكس قيتي فيا شتا شنو طرا؟ اش طرا كاع ضربتي الجورنال ويطير ليه كون غير خليتينا شفنا الصفحه ديال الوفيات شكون اللي مات اليوم وانت جاتك عادي انني نقيس الجورنال ويطيح ليه. اسمح لي ولكن الا قست الجورنال نقدر نقيس بزاف د الحوايج اخرين. وياه بزاف ديال الحوايج مثلا انا راه الله شديت واحد النفاخه طايره لواحد البروش على فيت اللي قستي ولا حركتي شي حاجه ولكن خاصك هذاك الشيء ديال لونطرينمون فهمتيني الا درتي معايا مزيان نعلمك بزاف د الحوايج مثلا شعل التلفازه الا ما كاين حداك حتى شي واحد ولا بغيتي تصفق في شي ماتش يكون واعر ولا تكونوا شي واحد وهي غاده كيفاش تدير؟ ايوا ما تسربش عليا انا راه عامين عا باش فهمت انت باغي به فيه مازال ميت صغير مازال خصك تقدم باش تفهم كل شيء وليني ما تخافش وافي معاك كون هاني. هاد القضيه مهمه بزاف عندي ضروري خاصني نعرف كيفاش درت لها ضروري. وما ديرش لي البلبال على الجورنال هنينا صاحبي شو تفرج كاع بنادم تيجري كاع ما جايبين الدنيا اخبار ومنظار فيهم دابا حتى حنا كنا هكا تمنظر ضروري خاصني نعرف كيفاش درت لها ضروري. واش انا مخدم معايا بنادم ولا حيوان ولا شنو؟ بنادم اسي ادريس بنادم. ولا نتوما بنادم وكتفهموا كيفاش ليستوار ديال لا ريكونيسونس ديجيتال كتقول بلي انا كنت هنا البارح وانا ما دخلتش؟ يقدر يكون السيستم مازال جديد وكيباكي. نتوما اللي بانتو ليا كتبوكيو ما فاهمين والو حالين فمكم بحال البهايم. تقدر تكون جيتي بالليل راه كتجي وكتنسى غادي نعلق والديك من رموش عينيك نوريك جيت ونسيت. شوف الا ما جبتوا ليا شكون اللي دخل البيرو ديالي البارح غادي نصيفط والديكم بجوج يتعاود لكم الفورماتاج فهمتوني؟ يلا غبروا ليا دابا وجهوا لي. Oui, Igor, tu viens tout de suite. C'est urgent. D'accord. صوفيا Oui. ما عرفتش واش هاد الصحفي اللي كيكتب على دريس صحفي بصح ولا غير طلب معاشو ما فهمت والو في هاد الارتيكل. ما تنساش بلي دريس كيعرف مزيان كيفاش يلعب لعبتو بزاف ديال الناس عالطين فيه. ما عمرك ما تخليهاش نوطر عليها. ديما قضيه غريبه بزاف. tu m'étonnes. هادشي كله انت اللي فيه راه غريب. جي بي توشي ان جورنال. Sérieux? Très bonne nouvelle. هي غادي تقدر تجيب لينا الديسك دور. نو سي امبوسيبل باقي ما كنقدر نتحكم في الحوايج. وكيفاش قصة الجورنال؟ انت شتي هاد لاطاف غادي نحاول نحركها. شوفي شي حاجه ناقصاني ما عرفتش شنو واقع. ناقصك انك تصنت لي وتبع كلامي. اسكت اصاحبي
شنو قلتي؟ لا والو. قلت كاع الا وصلت لو ديسك دور ما غاديش نقدر نقلبهم بلاصتو. علاش؟ حيت ضروري خصني لو كور ديالي. Et c'est quoi la relation entre ton corps et le disque dur? بور ديبلوكي لو ديسك دور ضروري خصها لومبرانت ريتينيان ديالتي. واعره عندك هادي. داكشي علاش ما قدروش يحلوا الديسك دور. انت هادي تمجدتي فيها، برافو عليك. ولكن خساره ما كنتيش عارف راسك تفرق مع راسك. عرفتها صوفيا، وضروري خصني نلقى راسي وخصك تعاونيني. Il nous faut l'œil de celui qui a codé le disque. Comment ça, l'œil? Il faut l'œil, car le disque ne pourra être déverrouillé qu'avec la reconnaissance rétinienne. سنجيب لي لو كور ديال كريم دابا. صوفيا، عقلتي على مول لاسورونس اللي عطاك كاع لي زانفورماسيون؟ عنده 35 ans plus ou moins وصوته عادي. داكوغ. غادي تدخلي لو سيرفيس ديال انوي يبدل صوتك وغادي تقلبي على شي صوت كيشبه ليه. Et après, tu contactes le propriétaire de la voiture. D'accord. لا خليك اسيدي واش انت هو ولا فاتور يماتريكولي 41289 H6. يا سيدي راه يومين هادي باش ديكلاريت عند البوليس سرقوها ليا. شكون انت ولاش كتسول؟ انا سيدي من لاسيغونس ديالك عيطنا ليك باش نتاكدوا من الخبر ونصحوك باش على ملاجو. ديالك قبل ما تقعد 48 ساعه. ولكن انا ما مسوليش على السرقه في لاسيرونس. دوماج كون راح نعاونك باش تلقاهم ولا عاودناك فيها. سمح لي عافاك عندي كليان واحد اخرى. خاصني نقطع. بعد علاش؟ اش عارف؟ Allô, Sophia? Oui. Trie le registre des déclarations de vol. Maintenant, tu as accès à toutes les déclarations de vol du mercredi. شنو؟ شي خطير اللي كديروا فيه، يشدوكم البوليس يديوكم الكاشو، تبردوا بجوجكم. تتهاكيو البوليس، بغيتو تمشيو في خلا. انا ما معاكمش. جنوب ما شفتوني ما شفتكم. الوفي انت ميت، ما كاين اللي يديك العكاشه. اللهم نموت اخويا ولا نمشي لعكاشه. كريم ما عمرك كتهضر. لا والو، قصه اخرى هادي، حتى المره الاخرى ونعاود عليك. سي بون لقيتها. فوغيغ الحي الحسني. اكسلون، يلا نمشيو. دخلنا عليك بالله، ما تخليوناش نرتاحوا شويه. من هنا لهنا بزاف اصاحبي. انت بنادم ما تخليوش يموت حتى في راحته. وناري الاراره حتى في الموت. ولا لا. الو صوفيا، عماد وفؤاد جايين موراك. غادي نشوف كيفاش نعد لهم. سيري قلبي على الطوموبيل دغيا. اش هادشي؟ ياك مجنون تاني. شنو مجنون شنو نولك حل؟ قلب معايا. ناري ونشدهم. اجي معايا لهنا اجي. Sophia, je suis déjà dans la voiture. D'accord. Je t'attendais. Démarre la voiture, vite. يا با تكني. بلاتي نشوف كيفاش ندير نديماريها. ولا لا، تتشفروا الطوموبيلات. ودابا الا طلبتوني ورغبتوني تواضع وغادي نعتقكم. ماشي الوقت ديال الهضره الخاويه دابا. شتي دابا وانت خسرتيها معايا، وانت عارف بلا بيا راه ما تقدر دير والو. Super. Ça y est, je l'ai trouvé. كلاس مون فخير. طنطن 4 جيجا ويسك سربك. ولا لا. Tu vas me lâcher maintenant? Mike, qu'est-ce qui se passe? التليفون ديشارجا ليا. خاصني ضروري ندوز للدار نجيب شارجور. ما عندكش الشارجور ديال لا فواتور؟ لا خسر ليا. ان توكا كان خاصني نجيب اون روشارج زين باش نهضر معاك مرتاحه. صوفيا، عافاك حلي الكفر. ما نقدرش نشوف الكار ديالي. جو كومبخون. تا انا صعيب عليا بزاف. حلي عافاك. بعيده الا شدونا البوليس مشينا فيها. جوج الحوايج تيخلعوني، الكوميسير اللي عندنا والموجه ديال البحر اللي صرفقك فيهم كتصمك ما كترجع تسمع على سيمانه. صافي قولي
لا ولالي والله سي دريس ما عرفنا كيف خرجات حتى ديمارة الطوموبيل تا وزادت. شنو قال لكم الاساس؟ قالت لي صحفيه خدامه في غاديو ودايره تحقيق على السيارات المسروقه. ما هي زوينه وبوكوسه وكتعرف تهضر، هضرت مع دوخاتو ودارت اللي بغات في الاخر. ايوا دابا ملي القضيه فيها مادموزيل صوفيا بعد غادي يزين اللعب. مادموزيل صوفيا، شكون معايا؟ اسمحي لي ازعج الشراحه ديالك، وانا عارفك ما شاء الله ما كتساليش من التحقيقات. دزنا عندك للدار وما لقيناكش، قلنا ناخذ معنا شي حاجه اللي تفكرنا فيك، ومن هنا جيت زورينا. اش كتقول؟ على من كتكلم؟ والديك ربطتهم وجبتهم معايا. لا والدي لا ما داروا لكم والو، ما عندهم حتى علاقه بهذا الشيء. ما تخافيش، ما حسوا بوالو، خدرتهم وجبتهم مرفوعين. ناس كبار وتحتهم على قد الحال، غادي يموتوا غير بالفقصه والخوف. ظريفين مساكن، استقبلونا وجدوا لنا كاس داتاي مشبشب. خليهم عليك عافاك ما تقيسهمش، حرام عليك والدي لا ما ذنبهمش. بلا ما تغوتي، غوات ما ينفعك بوالو. جاي ندير لونكار رقم 7 مساحة القناطر قريب الكارير ولاد الجبيهية، وعندك تعلمي البوليس. فؤاد يتقلق وعزيز عليه يذبح ويشرح. مالك سكتي، والديك تيتسناوك. ما كاين والو، ما لقيت والو. قلت لك بلاش الكوميساريه ما تلقى والو. سي بون تو مستريس. لا لا تندخل لهنا تنبدا نفيبريها بوحدي. اش تدير؟ تتسحب راسك فاكونس هنا ولا مالك؟ كنلعب باش نخوي دماغي وما نبقاش معصب. والله الا زوينه عندك هذه، تتلعب باش تخوي دماغك وما تبقاش معصب. وشنو هي هاد اللعبه؟ الزحام لو جو اللي في لاعبين ديال انوي. ما عمرني سمعتها، انت نعرف الناس يلعبوا في التيرانات، في البحوره، في الجرادي، في ديورهم، وانت تتلعب في الكوميساريه. وراك علامه جونوم. كريم نيري الكوميسير. برك من هذا الحماق ديالك، دير لينا فيها فيلم ديال الخلا، بحال الا ما عرفتيش انا الكوميسار ما يقدرش يشوفك. انا يشوفني ولا ما يشوفنيش، هذاك الشيء ساكن ليا في العظام ديالي من الصغر. كنموت نمشي حاجه سميتها كوميسير ديال البوليس. الكوميسار ديال البوليس كيعاون الناس، الا ما درتي والو ما عنده ما يدير لك. انا راه كانت الوالده تتسخرني، نجيب ليها الخبز من الفران، تنقطع عليها غير دغيمات من الوصله، تتبقى تحلف عليا، تتقول لي والله نشدك تنديك الكوميسير يهرس لك هذوك السنان. داك الشيء راه كابر معايا في لا بسيكولوجي ديالي. لقيتو. اهلا صوفيا. تفدني، كاين والو. انا بغيت نعرف شنو كنتي كديري في الفوريال، واش من علاقه عندك بالطوموبيل. بغيتك تعاود ليا كلشي دقه دقه بشويه عليك. ما بغيتك تنسي ليا والو، تعاودي ليا كلشي. اش من علاقه عندك مع مول الطوموبيل، اش من علاقه عندك مع الاساس والفوريال. والو غير كنت كنجمع دي زانفورماسيون بور ما كرونيك على الطوموبيلات المسروقه. فؤاد وجد لي الدوزان ديالك. هي الاولى خويا العزيز. شوفي انتيا، داك كلام الراديو ديالك ما كياكلش معايا. ولا لا زوينه عندها هاد الموسيقى. ما عرفتش علاش ما كتجاوبش. تكون تلقاتها وبركات تتفوج على راسها، ولا نساتها وضرباتها بشي نعسه، ولا كتدوش ولا كتغدى. عرفتي توحاش هذوك الطواجن ديال السردين بالخضره، تندير ليه مطيشه وبصله. تنموت على هاد الموسيقى. يا اما تقولي لي فين كاين لو كور ديال كريم، يا اما انتي وهاد البابا العزيز ديالك غتلحقوا عليه فين ما كان. C'est bon, je vais vous dire où est le corps.